السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في فيديوهات تطبيقيه. دونك الفيديو التطبيقي رقم 18 اللي ما شاء الله غادي نشوفوا اون كريم فرونجيبان. دونك كريم فرونجيبان كيف ما كتعرفوا كندخلوها في لي ديريفي ديال لا كريم باديسيير اولا في المشتقه ديال لا كريم باديسيير. دونك كريم فرونجيبان اللي كتجمع كريم باديسيير مع لا كريم داموند، وكذلك غادي نشوفوا لا بات سكري، وابخي في الاخر غادي نديروا واحد المارياج ديال بات سكري مع كريم فرونجيبان، وغادي نخرجوا اون تارت او بوم. دونك تارت او بوم على كريم فرونجيبان. دونك بالنسبه لاباط سكري غنحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال سنيده، 125 غرام ديال الزبده، جوج ديال الصفر ديال البيض. بيان سور بافان غادي نديروا دو سكر فاني. دونك اول حاجه لي كريماج ديال الزبده مع السكر سمول. دونك نزيدو لهم السكر فاني. دونك غادي نخليو لاباط ديالنا اولا لاباري ديالنا تيكريمه مزيان اللي هي السكر سمول مع لو بور، ونرجعوا نشوفوا بقيه ديال المقادير ان شاء الله. دونك بعد ما حصلنا على لي كريماج ديالنا غادي نزيدو جوج ديال لي جون دوف. فوالا ملي تنشوفوا الخليط انه ولا متجانس، يعني لي كريماج ديال الزبده مع السكر سمول و لي جون دوف، دونك تنحاولوا نزيدوا لا فارين ديالنا. دونك لاباط ديالنا ها هي واجده. فوالا دونك غادي ندوزو لوبيراسيون ديال فريزي لاباط. دونك 2 لا 3 فوا. فوالا نديروها في بابي فيلم ديالنا. دونك ريزيرفي فري واحد 20 حتى 30 مينوت، دونك اون دومي تقريبا. ندوزو نشوفو مباشره لا كريم فرونجيبان. نبداو بلا كريم باديسيير، ابخي نمشيو لا كريم داموند. دونك ندوزو دابا مباشره نشوفو لا كريم فرونجيبان. دونك لا كريم فرونجيبان كيف ما دوينا كتعتبر من بين لي ديريفي ديال لا كريم باديسيير، دونك اللي كتجمع لنا كريم باديسيير زائد لا كريم داموند. دونك لا كريم باديسيير غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، غنحتاجو جوج ديال البيضات، نحتاجو 100 غرام ديال سنيده، سكر سمول، 50 غرام ديال بودره كريم باديسيير. دونك لا تكنيك الحليب à l'ébullition. En même temps, donc غادي نحاولوا نديروا البلانشيسمون ديال السكر مع لي زو، دو بريفيرونس نزيدوا حتى لا بودره كريم باديسيير، دونك باش ما نحسبوش هذاك دونك الجزيئات ديال لا بودر. دونك هنايا لوبجيكتيف ملي تنخلطوها مع السكر سمول تنحاولوا نيفيتيو هذوك الحبيبات. دونك تنحاولوا هنا نديروا لا بلانشيسمون تقريبا ديال لي زو ديالنا حتى كيذوبوا دوك الجزيئات الصغيورين ديال السكر سمول ديال سنيده. ايفيتيو دائما اننا نخلو الكونتاكت ما بين السكر والصفر ديال البيض اولا البيض اون جينيرال واحد المده طويله. دونك لي في ديال سيرتو لي جون دوف ما كيكونش، دونك بحال كنقولوا لي جون دوف بغولي اولا لي جون دو سا بغول، دونك تحرقوا لنا واحد شويه، تحرقوا المقصود من الفعول ديالهم، ما تيبقاش هو هذاك.
دونك تنبقاو بهذه الطريقه هذه تنميلونجيو حتى كيوصلنا الحليب على ليبيليسيون دونك 100 دوغري. ابخي ندوزو نشوفوا مباشره كيفاش نحصلوا على لا كريم باتيسير. دونك الحليب ديالنا بريسك على ليبيليسيون. فوالا دونك غنجيبوا الحليب ديالنا ونحاولوا نزيدوا واحد شويه سي بوغ يطوندغ لاباراي. دونك غير واحد شويه باش ما يطيبناش البيض. فوالا تقريبا الربع ديال لا كونتيتي اللي عندنا. نرجعوا كلشي لا كاسرول دو بريفيرونس اور فو حتى كنخلطوها عاد كنرجعوا لها لا كويسون ديالها. دونك غادي نبقاو بهذه الطريقه هذه تنحركوا جوسكا لا كونسيستونس تقريبا لا كريم باتيسير كطيب من 2 حتى 3 ديال الدقائق. دونك خليكم معايا حتى تجمعنا لا كريم باتيسير ونرجعوا نشوفوا كيفاش ندخلوا لها كريم دامون ان شاء الله. دونك لا كريم ديالنا بريسك واجده، خليناها 2 حتى 3 مينوت. دونك جوسكا لا كونسيستونس كيف ما كتشوفوا هي تجمعات. دونك ندوزو مباشره نديباراسيوها في اون باسين بيان سور ونبردوها. دونك لو تيرم اللي كنبردو فيه اون صوص ولا اون كريم اونكور شوط كيتسمى لنا فاني. دونك كنقولوا فاني اون كريم ولا فاني اون صوص. فوالا دونك نخليوها تبرد ندوزو مباشره نشوفوا لا كريم داموند. عاد نشوفوا ليطاب الثالثه هي لو راسومبلاج ديال لا كريم داموند مع لا كريم باتيسير. دونك دابا ندوزو مباشره نشوفوا لا كريم داموند. دونك اللي غنحتاجو فيها 50 غرام ديال الزبده، 50 غرام سكر سمول، 50 غرام بودر داموند وواحد بيضه. دونك لو طون بوطون. فوالا دائما كنبداو لي كريماج ديال الزبده مع سكر سمول. بيان سور ولا دو بريفيرونس الزبده ديالنا تكون يعني خارجه من الثلاجه قبل. دونك لا كونسيستونس ديالها اولا خصها تاخذ لنا لا طومبيراتور ديال لابو اللي كنخدموا فيه. دونك باش تجينا ساهله في لي كريماج اولا لا بغينا بور اون بوماد اولا لا بغينا نمالاكسيو الزبده مع شي برودوي اخر. فوالا من بعد كيبان لنا لي كريماج ديال الزبده دونك مزيان كنزيدو لا بودر داموند. دونك تنخليو بهذه الطريقه هذه حتى كنحصلوا على واحد لاباري ولا واحد الخليط اللي هو متجانس. ومن بعد كنزيدوا البيض ديالنا في حاله الا كان عندنا لا كونتيتي كثيره ديال البيض يعني خدامين بواحد لا كونتيتي اللي كثيره ديال كيلو تقريبا ديال السكر سمول مع كيلو زبده كيلو بودر داموند. بيان سور البيض هنايا كيكون عندنا واحد الكميه كبيره من الاحسن ما نلوحوهاش في دقه واحده. دونك تنلوحو 2 بار 2 اولا بيضه بيضه حتى كنساليو الخليط ديالنا. دونك في الاخر تنزيدوا البيض. دونك طونكو عندنا بيضه واحده تنزيدوها في دقه واحده. فوالا دونك تنخليوها حتى كتجمع لنا لا كريم ديالنا. دونك بعد ما خلينا لاباط ديالنا تروبوزا بيان سور خرجنا فونسينا لاباط وعمرنا هاد لي مول هادو كيف ما كتشوفوا. دونك الطريقه ديال الفونساج كاين دي فيديو اللي حطيناهم فيهم لا تكنيك ديال الفونساج. بيان سور شفتوا معنا كذلك الطريقه ديال لا كريم باتيسير مع لا كريم داموند وقلنا غادي نديروا لو راسومبلاج ديالو باش نحصلوا واحد اون كريم فرونجيبان كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك حنا ديجا خلطنا لا كريم فرونجيبان ديالنا. السؤال اللي غيبقى مطروح شحال لا كونتيتي ديال لا كريم باتيسير مع لا كونتيتي ديال لا كريم داموند. دونك ملي كنصاوبوا لا كريم داموند كنعبروها وكنشدوا 30% ديالها كنديروها كريم باتيسير. هنايا درنا تقريبا 210 ديال لا كريم باتيسير ودرنا 70 غرام باردون 210 ديال لا كريم داموند و70 غرام ديال لا كريم باتيسير. دونك غادي ندوزو مباشره نعمروا لي مول ديالنا من بعد ما فونسيناهم بيان سور وخليناهم يتروبوزاو. فوالا تنعمرهم بهذا الشكل هذا. كذلك دونك انا عمرت بلا كويير. دونك تقدروا تعمروا بالكويير بالبوش. دونك اي حاجه متوفره عندكم في المنزل.
يعني تقريبا واحد المعلقه كبيره، دونك كويير سوب بومبي. فوالا، دونك غادي ندوزو دابا مباشره نشوفوا الطريقه ديال التفاح كيفاش غادي نقطعوه وكيفاش غادي نحطوه. دونك عمرنا لي مول ديالنا، دونك غادي ندوزو نوجدوا التفاح. دونك غنحتاجوا ان فيد بوم، سينو ما كاينش فيد بوم نقدروا نخدموا دونك بلا فيد بوم. دونك هذا كيسهل لنا اننا نحيدوا كيف ما نقدروا كذلك نقشروا التفاح ديالنا. دونك لي بليشاج ديالو بيان سور من بعد ما كنغسلوه. دونك انا غادي نخدم به دونك القشره ديالو. فوالا تقريبا النص كنقسموه على جوج. في حالة الا كانوا لي بور مثلا ديال التفاح ديالنا يعني عرض على القلب، فوالا. دونك تنجيبوا لي طرونج ديال التفاح ديالنا وتنحطوهم بهذا الشكل هذا، دونك شي فوشون. فوالا، وتنبيكيهم في الوسط. بيان سور هاد لو فيد هذا كنديروا له شويه ديال لي زامون ديفيلي. دونك غادي نمشيو بهاد الطريقه هادي، ننسالو بيان سور ندوزهم مباشره لا كويسون. دونك بعد ما طيبنا لي طارت ديالنا، لي طارت بوم على كريم فرونجيبان. دونك كيف ما كتشوفوا كاين واحد شويه ديال السكر سمول. دونك قبل ما تسالينا لا كويسون بواحد 10 ديال الدقائق تقريبا كنسوبودرو واحد شويه ديال السكر سمول الفوق. دونك بور لا كارميزاسيون ديال هاد لابارتي الفوقانيه ديال التفاح. دونك غادي ندوزو مباشره للفينيسيون. فوالا تنمشيو معها بهذا الشكل هذا. دونك حتى كنساليوها. دونك من بعد دونك تنديرو واحد كوش خفيف ديال الناباج. دونك بيان سور على لي فروي. فوالا، دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه دي. خليكم معنا حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه ديال التقديم ان شاء الله. دونك بعد ما كملنا الفينيسيون ديال لي طارت او زاموند او لي طارت او زاموند ديالنا اللي صابناهم طارتوليت او بوم على كريم فرونجيبان. دونك فيهم نعاودو نذكروا لي كومبوز ديالهم. درنا فيهم لا بات سكري كريم فرونجيبان اللي جمعنا فيها كريم داموند مع لا كريم باتيسير. كيف ما قلنا البوا ديال ولا لا كونتيتي ديال لا كريم داموند 30% ديالها كتكون كريم باتيسير. ومن بعد شفنا كيفاش حطينا التفاح بيان سور لا كويسون ديالها. دونك الفيديو ديال اليوم شفنا فيه كريم فرونجيبان وشفنا فيه لا بات سكري ودرنا لهم ان مارياج باش خرجنا اون تارت بوم على كريم فرونجيبان. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون من الاعجاب ديالكم، وعدونا الفيديو الجاي ان شاء الله.